غنقطع هاد الثوب مطوي على 4. شوفوا الغلط، ها شوفوا الغلط، شوف الخياطة دوزاتو بسهوله، ما كاين لا مشكل لا والو. السكاي شحال ندوبلو اخوتي؟ نديرو على 6، هاو على 6 هاكا صافي هاكا. ها انتم ها هو على 6 الماكينه. ها هو غنديرها غير الزويته باش تزيد لي في الصباط، باش ما يدير باش تسمى راه دوزت كلشي. ها هاك ونقطع خوتي. ها انتم دوبلتو على 6. كاين شي تنقاز راه مدمرة ووحش، ولكن في حدود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا اليوم نعرضوا عليكم هاد الماكينة جاكي K5. كما تنقول لكم دائما، بالنسبة لل H1، باش هاد ال K5 راه هي ال H، هي باش تكونوا عارفين راه خرجوهم غير على حساب التزوير. راه تنقولها دائما للناس، كاين اللي تيكون هنا حرف زايد ولا هنايا ولا هنا حرف زايد، وكيكون نفس الشكل وداروا لهم ال H1، ال H2 حتى هما، ال H3، ال H5، ال H7، باش يبيعوا حتى هما، كل واحد الله يسهل على كل واحد. المهم هي باش نتفاداو داك التزوير خرجوا هذا الشكل هذا ديال ال K، حيدوا ال H وداروا ال K. يعني ال H راه كتدخل قليله، يعني الاغلبية دابا ال K هي اللي تولي خدامه لهنا القدام. بالنسبة كما قلت لكم نعاود نقولها لكم، ال H1 هي ال K1، ال H2 راه هي ال K2، ال H5 هي ال K5، ال H7 هي ال K7، هي باش تكونوا عارفين راه ال design اللي اختلف. المهم جايبين هذه المدمرة تبارك الله، ماكينة هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها تبارك الله كي دايرة، ثقيلة وواعره. عطاوها l'afficheur ديالها بحال ديال ال H6 وال H7 تقريبا هكذاك. ماكينة ناطقه، كما عوداتنا جاكي، ما كاينش اختلاف في الاثواب. يعني كما تنقول لكم حنا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نجربوا هذا الثوب ديال ليكرا. ها هو شوفوا هذا ديال ليكرا، ها هو شفتوه كيتجبد هكا وهكا. عندنا هذا ثوب رقيق ديال la soie، سمحوا لي ما يدوزو الناس. كما قلت لكم عندنا هذا السكاي غادي ندوزوه فيها حتى هو الجلد. عندنا توب ديال الطلامط، وسمعوا لي شنو غنقول في الفيديو الاخر على التواب باش تفهموا شنو كاين. هذا توب ديال الطلامط وماشي اي توب، هذا راه مطروز وراه فيه وفيه ال matelassé. ها شوف شو l'éponge قداش فيه، شفتوه هذا. وعندنا هذا توب رقيق ديال الطلامط. غادي نتيستيو كلشي ان شاء الله ونشوفوا هاد الاثواب واش غتخيطوهم لنا، واش غتفرق بيناتهم، واش خصنا نريغلوها. ما نحتاجو بجهد الله لا réglage لا والو. نشوفوا الماكينة قبل ما نحلوها. اجي نشوفوا دابا الماكينة شنو كيجي معاها. بالنسبة للماكينه كما تنقول لكم راه كيجي معاها complet، ما ناقصها حتى حاجه، طبلتها كلشي، الصباط يعني قبط وبدا تخيط، تفهمنا؟ يعني يقبط وبدا تخيط. سميتو عند بلا مش الراجل. بالنسبة للثمن راه ما تنعطيهش دائما، لان هادشي مرة طالع مرة هابط. اتصل بيا نعطيك الثمن ديال الوقت، راه غنتواصل معاك، صيفط لي في الواتساب، صيفط لي فاش ما كان راه غادي نتواصل معاك، يعني الثمن غنعطيك ديك الساعة. اجي نشوفوا شنو يجي معاها ونشرحوا هادشي اللي فيها هنايا، وديك الساعة ندوزو نجربوا الخياطة ديالها. بالنسبة للناس اللي ما كتثيقش، ها انتم اخوتي السيدة راه من اسبانيا، فهمتي، راه من اسبانيا، ما كتعرفني ما تنعرفهاش، شايفاني غير في القناة، تواصلت معايا صيفطات لي مبلغ د الفلوس. ها هو هنايا راه عندي هنا كلشي هنايا، ما بغيتش نبين على حسب السمية الاحترام ديالها، راه صيفطات لي كلشي وما شايفاني ما شايفها. وها السخره ديالها انا غنصيفطها قدامكم، يعني دابا درت هذا الفيديو هذا باش تعرف هي الماكينة ديالها وتعرف كلشي، ونصيفط لها السخره ديالها وانتم تشوفوا قدامكم داكشي. السيدة ما شافتنيش، يعني الا صيفطتي فلوسك راه السخره ديالك غتوصلك، راه ما غندير لك حتى شي حاجة. راه الناس عارفين، يشوفوا التعليقات، ولا شي واحد ديت له شي حاجة يخرج يقول لي راه ديتي لي. راه انا بعض المرات كتجي فيا وكنتواصل مع الناس وكنصيفط لهم المسائل ديالهم، يعني الامانة ديالك كون متاكد بان ما كاينش اللي غادي يتصرف لك على الرزق ديالك. يعني داكشي اللي درت معاك راه هو اللي كتلقاه. راه قبل ما نصيفط لك وقبل ما نتبايع معاك راه تنقول لك شنو كاين شنو كاين، عاد باش تمشي معاك في الصفا، يعني مع الناس كاملين هكا، واللي وسولوا الناس اللي جربوا والناس اللي شراو مني هما يقول لك شنو كاين الطريقة. ما نتصرفش على المسائل ديالكم، يعني اللي صيفط لي فلوس راه كون هاني، راه سلعتك غتوصلك بجهد الله. الا ما كايناش راه تنقول لك ما كايناش. هادشي اللي كاين. دابا زيد نشوفوا الكرتونه شنو فيها. بالنسبة للكرتونه هي هذه كما كتشوفوا، تجينا كرتونة هكا وخلاص، والطبله ديالها الماكينة كما قلت لكم راه complet، ما ناقصها حتى حاجه، يعني قبط وخدم. هنا غنشوفوا ال pièces اللي غادي يجي معاها. بسم الله. الماكينة غنحلوها قدامكم باش تشوفوا تمولاتها. كتجي على هذا الشكل. هذا الكرتونه قطع الغيار اللي تيجي مع عندك هذه، وعندك هذا الغشاء اللي تيكون معاها دائما، هذا الغشاء هذا، وهذو الكتوبه ديالها بجوج، الكتاب اللي تيجي معاها. وخلاص غنشوفوا شنو هنا تيجي معاها. هنا عندنا هنا قدامكم حنا غنحتاجو اللي غنتيستيو به. عندنا accélérateur هو هذا غادي نتيستيو به، عندنا accélérateur غنتيستيو به. عندنا lanterne ديالها، lanterne الماكينة complet، هذا lanterne فين كيتحطوا الخيط. عندنا قرع بيدو الزيت، الزيت تيجي مع هذا كيتخوى كامل هنا في الكارتيره، راه داير فيديو ديال المونتاج ديالها. هادو المسائل ديالها. البراغي تيجيو معاها جوج، واحد كبير وواحد صغير. وعندك هذا ديال الصباط اللي تيجي الصباط، راس الكارتيره ديالها هي هذيك. هذا accélérateur. عندنا هنا جاي تيجي معاها paquet les barils، الكانيطات تيجيو معاها ثلاثة، وواحد راه تيكون راكب فيها، وهذا المغناطيس. هذه خلاص ديال الطبلة اللي كتركب في الطبلة وداك الشيء. بالنسبة غنوريكم، كانت وصاتني بغات شي سلعه جبتها، قالت لي صيفطها لي معاها، ها هي راه هنايا، هي هذه غنوريها لكم تشوفوها قدامكم دابا نيت ندير pause. بالنسبة للسلعة اللي قالت لي نجيب لها معاها هي هذه، جبت لها الخيط تقريبا هنا كاينه 30 بوبينه هذا الخيط الاول اللي لقيت في السوق راه جبتهم لها حاليا، هذاك الشيء اللي لقيت راه جبتهم لها، جبت صيفط لها 30 بوبينه، هي تختار ديك الساعة اللي بغات. المقوصه عندي هذا وعندي الصغير ديالو، غادي نصيفط لها هذا وغنصيفط لها الصغير الصباح غدا ان شاء الله نتفكروا في الصباح. والصغير ديالو هذا د 10 ونصيفط لها واحد ديال 9 على حساب يدي هاد الفصاله. هادو هما مخيرين في الفصاله ديالهم، راه اللي جربوهم الناس كلهم اللي جربوهم، والاثمنه ديالهم راه ثمن مناسب جدا، يعني راه ماشي ثمن غالي تبارك الله. تيلهبوا هادو راه خطيرين هادو، الا ما حطيتيش معاه يديك راه مشيتي. ها شوف هذا راه الثوب، ها انتم الثوب اللي تيكون رقاق هما اللي تيكونوا صعاب، شوف وتيضرب حتى للراس، ها شوف بسم الله شي يا بشوية مقوصه خطيرة، هي ما طيحوش راه حتى داك ديال هذاك الغالي راه الا مشى طاح براسو ما يبقى، غتبغي تعض بحال تيعض، خصك تعاود تمضيه من داو جديد، يعني هي ما يطيحوش، تحافظ عليهم. راه مقوصه في المستوى تبارك الله، في الصاله خطير. حضي معاه يديك، حضي معاه يديك، انا تنقول زعما اي واحد. عندنا هذا المقص، هذا المقص هكا ومقص صغر منه ديال 9، هذا ديال 10، هادو جوج. عندنا هذا ال coupe-fil هذا، عندنا كريطات 6 زدناهم مع قالت لي صيفط شي حاجة secours، ها هما عندنا 6 د الكريطات هادو. عندنا boîte canettes d'origine حتى هي معاها secours. عندنا هاد الصبابط، درنا الصباط ديال 351 ديال الطراق، هو هذا ديال الطراق تيخدم احسن من اللي تيكون في الماكينة، هذا زوين ما تيدعقش الثوب، ما تيسحقوش يعني وعندنا هذا ديال السلسلة ها هو، وعندنا هذا ديال الطرسان ها هو صيفطناهم لها. وعندنا هادي paquet les barils بحال تنقولوا فيها 100 ابره، 10 د الباكيات، كل باكية فيها 10 لداخل هنايا، ها هي d'origine مزيان ديال التيغر، ها هما هادو. هادشي اللي درت معاها. دابا اجيو نشوفوا الماكينة ان شاء الله. من بعد ما شلنا ال pièces اللي قلنا جمعها وداكشي اللي صيفطتنا السيدة تكلفنا به، لصقنا الماكينة، درنا لها l'accélérateur، راه واحد ال fiche خارج مع ال prise، راه ركبت مع l'accélérateur هذا نيت، هي كابل كيتركب هكا، غنكسيري غير بيدي من هنا، ما عندي كيفاش ندير. l'accélérateur شوفوا عندنا هنا الماكينة هي هذه، عندنا ناطقه، شوف ناطقه باللغة العربية كتوصل حتى 3700 السرعة. عندنا هاد الزائد والناقص، هادو اللي من هنا ما تقيسهمش، الا دخلتوا في ال programme حاولوا ترجعوا لهذا هو ال système، دائما رجع لهذا ال système هذا باش تعطيك تقول الخياطة حره، فهمتي؟ قالت الخياطة حره صافي عرفها دخلت. بغينا المقص نخدمو، راه هي كتقول لنا راه ساهله. انتم شوف انا غنضغط في المقص، ها المقص الاوتوماتيك لا يعمل، ها انتم سمعوا المقص الاوتوماتيك هاي صافي سهلة. ها انتم عندي هذا ال fibre هذا ضروري، الا كان خدام المقص ضروري خصني نخدم بهذا، ها هو عقلوا. ال weber ال weber هذا هو، هذا ديال هذه هي، لان فاش تيتقطع الخيط تيبقى غير واحد شوية د الخيط هنايا تيبقى مع ليبرا. اذا فاش ليبرا كيطلع هذا الرقاص هذا فاش يكون اكثرية تيكون هنا، فاش كيتقطع الخيط تيكون هنا الرقاص، الرقاص فاش كيطلع كيبغي يجبد لي هذا الخيط. هذا ال weber هذا شنو تيدير؟ هذا كيفراني الخيط، تيجر تيقبط لي الخيط باش داك الرقاص ما كيجرش الخيط من الليبرا، تيجر الخيط من هذه البلاصة هذه la tension، فهمنا؟ يعني هذا خصو دائما يكون خدام، الا كان المقص خدام ضروري خصو يكون خدام باش حيت التكسيري ما يخرجلكش الخيط من الليبرا يتنتر، تفهمنا؟ يعني باش نكونوا واضحين، يعني ويبر خدام. هذه الدواسه، اسمع. رفع الدواسة بعد القص. هي كتعلمك يعني من بعد القص، يعني حتى تقطع غادي شوف. رفع الدواسة عند التوقف. يعني هذه عند التوقف، وقاش ما نوقف نكسيري ونوقف تهز الصباط، واخا انا ما طلبش مني يهز. ها انتم اسمعوا. رفع الدواسة عند التوقف وبعد القص. هذه هي نوقف صافي اوتوماتيك غتطلع هي راسها. الويبر هاني لا يعمل. الويبر يعمل. هاتي. عدم رفع الدواسة عند التوقف أو بعد القص. هنا ما غتخدمش، ما يخدمش الصباط هنا، ما غيتهش اوتوماتيك. ها انتم. رفع الدواسة بعد القص. هذه صافي غنخلي هذه هي اللي غادي نخلي بعد القص، يعني غنقبض. شوف ها انتم، شوف انا بالقدم، يعني كسيراتو هكا، انا بركت هكا بالقدم، رديتو الفوق. شوف شنو غادي يوقع هنا. شوف شتوه، شوفوا ما تنساوش راه هاد الصباط هذا راه ماشي غير من هنا كيتهز، كيتهز من هنا وكيتهز بهذيك ديال الركبة من هنا وكيتهز من هنا مورا الماكينة. ها هو شتوه، راه ثلاثة ديال البلايص من كيتهز الصباط. هادو فهمناهم. هادي كما قلت لكم فاش الا كان عندك الغلطة تبغي تقلع بشوية من الاحسن ما تخدموهاش. ها هي واخا تخليك بداية بطيئة عمل. شتي البداية كتكسيري بشوية عاد تمشي تكمل. هادي ما انا كتبان لي ما صالحاليش. عندنا هنا بحال دابا الا بغيتها في الاول، شوف اسمع. fermeture النهاية لمرة ferme. هادي الا بغيت نكسيري وتدير بلاصة ديك هاد la rythme اللي تنديرو حنا، ديرها هي اوتوماتيك في الاول، تدي الخيطه وتجيبها وتكمل الخدمة ديالك. ولا بغيت نديرها في الاخر، ها. fermeture هاي. fermeture البداية لمرتين. في الاخر هادي. إيقاف. يعني كسيريت درت دابا نديرت مثلا خدمتهم بجوج، انا كسيريت الماكينة شنو دارت لي؟ دارت لي فت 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 وخيطات لي، وفاش ساليت رديت l'accélérateur اللور، اوتوماتيك غدير فت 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 وغتقطع الخيط وتهز الصباط. هادشي انا غنشوفوه دابا نيت، غادي نجربو معكم، غير كنشرح لكم دابا. عندنا هادي ها هي هادي الا بغينا بحال دابا الماكينة دوك التيكيت. علاش هادو؟ حقاش هادو ديال الشركات ديال المعامل، تيموتوا عليهم المعامل هادو. ال ticket يعني التيكيتات اللي كيكونوا في ال col، في ال col ديال الطوق، التيكيتات اللي تيكون فيهم السميات، كيحتاجوا غير واحد الكتوره هكا فت فت، هادي كديرها هي. ال fermeture المتصل. هادي وهنا تيمكننا نبروغراميو الغرزات. انا من الاحسن هادشي نتفاداوها الخوت. شوف بغيتي الماكينة تخدم بها مزيان هاد الطريقة تبعني، غير الهضرة اللي غنقول لك، الغي هادشي. شوف انا فاش درتها هي عطاتني باش ندخل نزيد، الا بغيت نزيد لها في الغرزه ولا هادي، انا ما بغيتش داكشي، غادي نرجع. انا تلفت، غادي نرجع لهادي هي كما قلت لكم النوبة الاولى، هادي هي. الخياطة الحرة. صافي هي قالت لي خياطة حره. انا السرعه، انا هي تعطيني السرعة ديالها، تعطيني كلشي. تفهمنا؟ يعني هذا الشيء شنو عندي؟ عندي الغرض صافي، عندي هذا الصباط يبقى يتهز، وعندي المقص يكون خدام صافي، وعندي السرعه. هذا الشيء اللي غنبغي من هذه الماكينة هذه. بالنسبة لي انا هذاك الشيء ديال الشركات انا محتاجوش وما نخربقش فيها، نخليها هكا صافي. هادو نبعد منهم. تلفت نرجع لهذا السهم هذا غادي يردني للخياطه. وقعات شي حاجة خربقتي في شي programme تلفتي، راه عندك ال reset هنايا، ها هو راه الا بقيتي ضاغط عليه غتفورماطا راسها. تفهمنا؟ دابا اجي نجربوا الخدمة ديالنا. عندنا الثوب هو هذا، ها هو غادي نهز انا خلاص الصباط هذا، غادي نطويه على جوج هكا، بسم الله، ونشوفوا. بالله من الرجيم، سمحوا لي راه بلاص ما نهز الصباط كسيريت. غنشوف الا بقيت مفكر راه في الاخر ديال الفيديو غنوريكم كيفاش ديروا تنظموا لها الخيط. راه ساهل تنظيم الخيط، راه ما صعيبش. بلاص ما ندير هكا هاي بقى مهزوز. ها نتوما شوف، بسم الله، نشوف. غرزه مزيانه دابا. ها نتوما اخوتي غنوريكم الغرزه ديالها الاولى. اسمع اسمع، شوف وراه ما فيها لا زيت لا حتى حاجة، راه غير حاطه الماكينة. دائما تنعاود نكررها لكم، راه بالطبله ديالها بكل شيء ديالها، راه ما ناقصها حتى حاجة. اسمع، عندنا la rythmo اخوتي، la rythmo عندنا هنايا وعندنا هنايا اللي كتدي الخيطه وتجيبها. شوف هاي انا غنرد، شوف شوف واش تبان لكم. هاي شوف، هاي هاي، ها انتم شوف عندنا هنا وعندنا هنايا عاوتاني. ها شوف عندنا هنايا حتى هي كتدي الخيطه وتجيبها. غادي نرد، شوف تبارك الله غريزة كي دايرة، غريزة finie jacquard تبارك الله مضخمه، غرزه finie. اجي دابا نهضروا على هادو اللي وريتكم قبيلة، ها هما هنا. هذه شحال من مرة بغيتيها، حنا غنديروها هذه la fin وهذه البداية. ها انتم، وغنضغط هنا على الصباط. رفع الدواسة عند التوقف. ها؟ رفع الدواسة عند التوقف وبعد القفز. غنشوف، ها انتم، هنا نوقف، تنوقف ساين. ها انتم غادي نهز، شوف شنو غادي يوقع دابا. شوف انا دابا درت هذاك ال programme الاول ياك، شوف ها انتم، شوف ما كاينش دير، ها اوتوماتيك دات الماء كيخيط وجه. هي كتهز الصباط راسها حيت انا طلبتها منها. شنو غادي ندير؟ انا غنلغي هذه، غنخلي غير هذه الاولى اللي هضرنا عليها قبل. ها انتم اخوتي، هنا كسيريت، هنا غنرد، شوف هنا غنبرك بالقدم ديالي، ها هنا غنبرك بالقدم ديالي. شنو غادي يوقع في الماكينه؟ شتيها دات الخياطة وجابتها، دات الخياطة وجابتها، ها هي دارت l'arrêtement، دات الخياطة وجابتها اوتوماتيك وقطعات. وهنا في الاول دات الخياطة وجابتها وخيطات. انا غنعاودها معكم، ها انتم باش تفهموا. ها هي، شوف شنو غادي يوقع. ها انتم شوف شنو غادي يوقع. شوف انا مازال، ها انا غنرد l'accélérateur اللور، ها شوف الراس دارت هاد الخدمة هادي. انا هادشي تنلغيه. انا عندي الربح تبقى لي غير الصباط يتهز وتقطع لي الخيط وتخيط. هذا هو الربح باش ما ندخلش في هذه المشاكل كاملة. بغيت هاد اللعيبة هذه اللي قلت لكم ديال ال ticket، ها انتم غتشوفوا ال fermeture عقلوا المتصلة. ها شنو غادي يوقع. ها انتم اخوتي، انا غنهز الصباط، ها انتم، ها عندي ticket، ها صافي، هاي ها هنا غنحط هنا عاوتاني، ها انتم، ها انتم ما كندير حتى حاجة، ياك الماكينة ما قصامه حتى حاجة. ها هادو دوك التيكيتات شوف اللي كيداروا في ال col، ويمكن لي نديرها غير صغيرة، الغرزه اللي بغيتها كنطلبها منها، فهمتوا اخوتي؟ كنطلب منها العدد. يعني هادشي هذا بالنسبة غادي نردها الخياطة حره. ها انتم الخياطة الحرة. عندي خلاص. الا بغيت ليبره دابا شوفوا هنايا، الا بغيت ليبره دائما تجي هابطة. دابا راه ليبره، ها انتم سمعوا، وضع الابره في الاعلى، هي غتجيني دائما عالية. ها انتم بغيت ليبره تجي هابطة، وضع الابره في الاسفل، ها هي ليبره دابا دائما هي نوقف غتجيني ليبره هكا. هنا هاد الثوب هذا غنشوف هاد الغلط واش غدوزو على 4، نتني هكا على 4 ونشوف هكا. ها انتم ها بسهولة، شو كاين كسيري وبسهوله تبارك الله. الا قلت لكم مدمرة راه مدمرة خوتي. انا اللي جربتها تبارك الله في الخدمة، راه كتحس براسك عندك ماكينة طراسن ليك. انا شوف طراسن ليك انا. انتم اخوتي ها انتم ها ها الخيط، ها الغرزه ديالنا. ها انتم اخوتي تبارك الله كي دايرة. هذا طويناه على 4 وكسيريت على حرج. هذا نقصت من هذاك. شوف ها انتم، انا غندير معكم واحد الحل. غنمشيو لهذا، هذا ديال الطلامط. ها هو شفتوه شو كي داير في الغلط. شوف هي بالنسبة للطلامط الخوت، سمعوا لي باش نقول لكم هاد الفيديوهات. المجدول، داك المجدول ديال المخاد، المجدول هو داك المبروم، ديك السفيفه اللي كدار في المخاد راه غتخرجوا على ماكينتكم. انا نقول لكم من هنايا، تخيط لكم مخاد، تخيط لكم الطلامط مطرقين، الطلامط بلاستيك، الطلامط بالسلسلة، تخيط لكم مخاد بالكرده مغلفين بداك النص الصباط. واخا الا درتي داك المجدول والسفيفه في المخاد راه ماكينتك كتخرج عليها. انا نقول لكم من هنايا، انا نصادقكم باللي كاين. الغلط راه كاين، لما كندغلط راه تنهضر مع الناس الغلط، يعني انا كنبين لكم شنو كندوز. ولا انا دوزت الغلط راه انا معلم، يعني الا كنتي بشوية عليك، الا كنتي ماشي معلم حاول تكون بشوية. شوف شو كيدير تبارك الله. شوف انا اللي حاسب الغلط هنايا، غنطوي هذا على 2. ها انتم اخوتي هكا، وغادي نطوي على 2. واخا غادي نحاول نختصر. ها انتم شوف تبارك الله، شوف اخوتي، ها انتم عين، ها انتم تيبان لكم ولا بيبانش. ها الظهر ها هو شو كي داير. ها انتم اخوتي شوفوا كي داير. طوينا على 2 غنديروه على 4. ها هو على 4. ها شو كيولى، شو كيولى تبارك الله. ها انتم غنهز الصباط، ها يلا دخل البلاصة ديالو، ها على 4. ها هو، ها انتم غنجيب شي الكاميرا شوية هكا هكذا. ها انتم اخوتي، ها والله الا تبارك الله الا ها شوف، غنشوف الصباط. ها هو الصباط هابط، ها شوف راه عرفتي راه كاين الغلط. ها ومع ال éponge، ها انتم مع يد وحده ويد كتخدم. ها انتم، ها انتم اخوتي غنقطع ها الثوب مطوي على 4. شوفوا الغلط، ها شوفوا الغلط، شوف الخياطة دوزاتو بسهوله، ما كاين لا مشكل لا والو. اجي شنو غادي نديرو من الغلط؟ انا مازال شوف هادشي راه خليته مباشره، انتم الا نقصت من الفيديو غتقولي راه نقص مباشره. غادي نجيو لهذا كيتير، يعني دابا حنا دوزنا فيها الغلط وخرجنا على الماكينه، يعني ما غدوزناش شي توب. ها هو توب، ها شوف l'écran، ها شفتوها، ها l'écran، ها العرض ديالها، ها هي نقبطوها ونشوفوا هاد l'écran هادي واش غدوزو لنا. ها انتم اخوتي باش قلت لكم جاكي عطيك ما كاينش فرق بين الاقمشة ولا شي حاجة ولا هادي. ها انتم اخوتي، ها هي، ها انتم، ها انتم، ها انتم اخوتي. شو واش كاين شي تنقاز؟ ها انتم شو واش كاين شي تنقاز؟ وريوني واش كاين شي تنقاز. ها الظهر ها هو بالصفر عين، ياك من الغلط، ياك من الغلط جيت لهنا نيشان. ها واش كاين شي تنقاز؟ ها انتم اخوتي نزيد نصفي باش يبان لكم. ها هو عطوني شي تنقيزه ولا هادي. ها هو توب تيتيرا ورقيق، شو كيداير راه يبان لكم. ها انتم راه تيبين من ليه. من هذا غادي نجيو نيشان من نمشيو للجلد. عين نشوف شوية الزيت، ها هي نمشيو للجلد. خلاص عندنا الغرزه حقا نسيت ما قلت لكمش اخوتي، الغرزه هنا كنبرك هنا هنا وتندور، غنبرك هنا شوية هكا وندور، هي نغيز هي نقيسو هكا وندور. هذا frein ما يمكنش ما غدورليش هكا لحقاش الا تتفراني، فاهمين؟ نبرك على هذا غير هكا ونرخف غير هاد الصباط هذا واحد شوية وندور، اما نكبر اما نصغر. دابا انا غندير هنا شوية غرزه كبيرة باش تبان لي في الجلد، باش تبان لي في الجلد مزيان. ها نتوما غادي نحط الصباط هنا هكا وغادي ندير فيه شي قطرة الزيت هكا ونتسيري تيبان صافي. هاك شوف ها انتم، ها السكاي دوزاتو بسهولة. شوف اخوتي ها انتم السكاي شحال ندوبلو اخوتي؟ نديرو على 6، هاو على 6 هاكا صافي هاكا. ها انتم ها هو على 6 الماكينة، ها هو غنديرها غير الزويته باش تزيد لك الصباط باش ما ديريش التعرقيل. ها انتم على 6، ها بسم الله، وعطيتو على حر جهده. شوف ها انتم اسمعوا، ها انتم اخوتي. لا غادي نولي نرجع في الجناب باش ما نتسماش راني طويت هي شي طويه ماشي هي هذيك. ها انتم ها على حر جهده. شوف هاد الدخان تيخرج من الجلد، ها والله لا الدخان تيخرج لينا هنايا. ها انتم غنمشي للجنب الاخر، ها هو، ها انتم غادي نولي نرجع باش نتسمى راه دوزت كلشي. ها ونقطع خوتي. ها انتم دوبلتو على 6، كاين شي تنقاز راه مدمرة ووحش، ولكن في حدود confection مخيرة. راه ما عندك، الا عندك الكبده غير عفط. السرعة يمكن لك حتى الا كنتي ما كتعرفش تخدم. ها انتم اخوتي حتى الا ما كنعرفش نخدم، ها حتى الا ما كنعرفش، حتى الا كنت كاع ما كنعرفش نخدم، ها ندير لها كاع حتى 600. ها نتسنى، ها هي نشوف واش تميمورات باش نقول لكم بعدا القضية مزيان. ها شوف ها ما كنعرفش نخدم، انا مكسير على حدو، ها على حدو. ها شوف كي غادا، ما كنعرفش نخدم غنتعلم فيها، ما كنعرفش نخدم كاع نهائيا، غنتعلم في هذه الماكينة. الاوتوماتيك باش زوينين كندير السرعة اللي بغيت. normalement انا براسي كنعاني، كاين شي تواب كتبقى انت حاضي مع l'accélérateur، انت كيوقع لك stress، كتعذب رجليك كتكسيري، كتبقى بواحد العبار. هذه لا، هذه يمكن لك دير السرعة واحد السرعة محدودة واخا تكسيري مجهد مرتاح خدام. ها السرعة اللي باغي انت تخدم بها، ولا يكون عندك الغلط بزاف باغي تكسيري غير بشوية، ها هي. يعني واخا تكون عاد تتعلم غتتعلم فيها، فهمت اخوتي؟ واخا تكون عاد تتعلم. نقزو من هذا الغلط هذا غادي نجيو لهذا. هو شوفوا هاد التوب كي داير، شوفوا التوب كي داير، ها هو، ها هو شفتوه، ها هو وكيتجبد. ها عندك يصحابكم راه عادي. ها نقصوا الغرزه شوية فيه. ها انتم كنغز غير هذه شوية هكا، هي كنغزها باش تنعاونها. ها انتم وتنضغط هنا في ال frein وتندور. دابا انا غير ها شوف غنجيبها ندير في مثلا 3 هكا صافي. ها هي راه ما تدورش، واخا يجي واحد اخر يلعب فيها ما غاديش يلعب فيها. ها انتم شوفوا معايا، غادي نهز الصباط ها هو وغادي نحط الثوب ديالي بسم الله. غنزيد في السرعة بالنسبة لي. حتى ال maximum 3700. نتسنى على ما تعطيني دوك الثلاثة تما في l'afficheur. بسم الله، ها انتم اخوتي، ها انا، ها انت وتبرع لي مع راسك. ها وعاد راه ما فيهاش الزيت. شو الصوت، شو الصويت كي داير، وما فيهاش الزيت اخوتي. ها انتم زيد، ها انتم خويا شتي، ها انت، ها le rythme، واحد هاي راه يد وحده ومعذب. ها التقطاع، ها الخيط مازال راكب. بغيت نعاود لكم شي خياطة هنا باش تاكدوا بان الخيط مازال راكب. شوف ها انتم، ما كنجر ما والو. شو الخدمة تبارك الله كيمطلوقه فيها، والثوب صعيب. ها انتم ما كنجر ما والو. ها الخيط الثالث، ها la rythme ويات خلاص. هادو راه الراسه غتردهم، هادو راه غيوقع داك التكماش عادي. ولكن ها انتم شوف، خليتها مشات الراسه. شوف تبارك الله، عطيها اللي بغيتي. الا قلت لك وحش من الوحوشه، وحش من الوحوشه. جاكي فما كنديرها تبارك الله كاملين، ما كتبخلش عليك في الخدمة. يعني ما كنها من ال H1 ولا من ال K1 حتى ال K7، ما كتفرقش بين الاثواب رقيق ولا غليظ ولا كيتيرا ولا هادي، كتخيط جميع الاثواب. الخدمة تبارك الله واعرة، المصداقية، ال service ديال سميتو التعامل، زعما الخدمة من بعد البيع، الخدمة كاينه موجودة، كيتعاملوا مزيان، الناس خدامين على راسهم تبارك الله واعرة. اللي بغاها الرقم غتلقاوه هنا. الثمن راه ما تنعطيش، هادشي راه تيطلع ومرة تيهبط. نقدر نعطيك دابا الثمن، ينقصوا في الثمن، انت غتفرج في الفيديو غتسول واحد اخر. ندير في مثلا عطيتك واحد الثمن، نديرو في مثلا نقول لك 20، هي نديرو في مثل داز السيمانة ولا داز 15 يوم جات السلعة نقصوا ولاو ب 16. هي مثلا انت غتفرج في الفيديو تقول هذا تيكذب، هذا هما كيديروا حدانا ب 16 وهو تيقول ب 20، ما يمكنش. هذه هي الهضرة اللي غادي يقول الواحد. واخا تقول لي نعرف هي الثمن ديال دابا راه تيدير لي مشاكل. انا نقول لكم من هنايا راه كنت درت الاثمنه قبل ووحلت في المشاكل. نديرو في مثال قلت لكم انا 20 ودازت الشهر ولات ب 26، غتغوت لي في التليفون نقول لك انا 26، تقول لي كتكذب علينا في الفيديو كتقول لنا 20 وهنا كتقول لنا 26، ما يمكنش. نقول لك تزاد تقول لي لا هي كتكذب باش تجيب لنا حنا تغوت لنا. يعني هادشي باش كنتفادى انا هاد المشاكل هادي. غوت لي نعطيك الثمن ديال دابا، راه شحال من المكر راه دابا راهم نقصوا في الثمن دابا على الاول، راه نقصوا، فهمتوا، راهم نقصوا دابا الثمن. هاد مور العيد في هاد السيمانة هادي دابا، غير هاد السيمانة ديال فات راه نقصوا في الثمن، فهمنا؟ راه تغوتي غوتوا للناس راه تنقول لهم نقصوا في الثمن. المهم السيدة راه غنصيفطها لاسبانيا، الله يدخلها عليها بالرزق والتيسير ويبارك ليها فيها ان شاء الله، والعقبه لكم حتى نتوما ان شاء الله يا ربي امين. ماكينة كتجي complet هنا، تعمر الخيط كيدوز، كيجي من هنا كيدوز في وسط هاد la tension هادو ضروري، وكيدوز في هاد العوينة وخلاص تنركبوا ال boîte à canettes هنا وتنجيبوا هذا لهنا وكنكسيريو كتعمر. عندنا الصباط كما قلت لكم، عندنا كلشي هنايا. نتمنى نشرح هذه واحد الضريبة د الغرزه ها هما باش نحط باش ما ديريش واحد القاعدة اخوتي باش نقولها لكم، هي راه مزيان تصنتوا بحال هكا باش نكون تنهضر معكم. الماكينة شوفوا، وياكم تخيطوا بالماكينه والثوب ما كاينش، يعني تشوف الخيط هنا وتكسيري وتقول راه لا، حيدوا منكم هذه القاعدة حتى يكون الثوب فيها عاد خيط، ما تكسيريش والثوب ما فيهاش. هاد الغريزة هذه الا تكون بعض المرات ما عنديش كندير نجي لهنا باش ندور، فهمنا؟ كتكون يدي عامرة هنايا، هند من نصف لكم كتكون يدي عندي عامرة هنا وخصني نقبط هكا. هذه واحد الغريزة، ها هي، ها هي ضريبة ولا جوج ولا ها اما ضربه ولا طلعه ولا اللي بغيت، ولا نمشي هكا بشوية. المهم ديك الضريبات اللي انا محتاج راه عندي حتى هنا في هاد les touches هادي. La tension عندي هنا وعندي la tension هنايا، جوج ديال منهم الخيط. ساهله الماكينة راه ساهله، غير تفهمها راه ساهله تبارك الله وثقيله. انتبهوا اللي غادي يهزها راه ثقيلة تبارك الله، راه حقاش بلانديه. الا كنتوا استفدتوا ولو بمعلومة بسيطة، ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس. راه وحش تبارك الله، راه دائما كتدوخني انا جاكي، والله تدوخني بالله. السلام عليكم ورحمة الله.